اللهم يا حبيب التوابين تب علينا ويا أمان الخائفين آمين ويا دليل المتهائرين سلنا ويا هادي المسلمين اهدنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجال من تسيرنا لا تبتر جاءنا ويا راحم الياسين إلى هدى ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا بالي اللهم اغفر ذنوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم استرنا بسترك الجميل يا اللهم ارحم صدورنا اللهم احفظ قلوبنا اللهم فاحذ وجوهنا اللهم سدد ميزاننا اللهم نفر قبورنا اللهم يسر امورنا اللهم حسن مرادنا ومقصودنا اللهم ثبت اعتقادنا واعتمادنا اللهم نجنا مما نخاف